سلام ميزامي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم غادي نديرو مع بعضياتنا ان ميك اب كي تري سامبل كون بو رياليزي الماتان افون دالي او طرافاي، ولا بغينا نديرو ان ميك اب ساهل. اول حاجه غادي نبدا بشعري بيسكو ديجا كان فازك. كنستعمل هاد لا كريم هادي كور اللي كنت خديتها من كارفور. هاد لا كريم كتصلح الناس اللي عندهم لي شيفو بوكلي، كتعاونهم بور دوني بلوس دو ديفينيسيون لي بوكل ديالهم. انا كندير منها واحد شي شويه باسكو شعري خفيف وما كنبغيش ندير ليه شي حاجه اللي غادي تزيتو ليه. Maintenant غادي ندوزو للوجه. انا كنت ديجا غسلت وجهي وما دهنتوش سور لو شون، دونك نشفت ليا افون دو ليدراتي كنستعمل هاد لو دروز. ما ديوش على الدوفي باسكو كنت يلاه حيدتو. الوغ هيدراجينوس لا كريم هيدراتانت ايديال اللي جو تروف ان رابور كاليتي بري تري بيان، كنستعملها ديما وبها كنهيدراتي وجهي قبل ما نبدا الماكياج ديالي. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when. وكيف ما كنقول لكم ديما اول حاجه كنبغي نبدا بها هي الحجبان ديالي. كنستعمل هاد لابودغ ديال ويتانوايد اللي فاتها هضرت لكم عليها. كنستعمل فريمون غير لا كولور الفاتحه ان تو بتي بو من لا كولور الغالقه، مي فريمون في الاخر ديال الحجباني. كنحاول نخلي لا فورم ديال الحجباني انيسيال، ما كنحاولش نموديفي لا فورم ديالهم. كندير ان تري من التحت ان تري من الفوق وكنعمر سكيا على الانتيريور. Let's take a walk. Savannah. I'm coming home. Savannah. We'll never be alone. Savannah. The beauty of the world. Savannah. Let's all take a walk. تقدروا تشوفوا الفرق الواضح ما بين هاد الجهه والجهه الاخرى. الوغ ملي كنكونوا مزروبين اون با فورسيمون الوقت باش نستعملوا 36000 بانسو، دونك لابليكاتور ديال لا باز بوبيير ديال اسانس بيه كنصاوب ولا كنعطي لا ديفينيسيون تحت من حجباني. هاد ليطاب هادي مهمه، بحال قلت كنقيو بها تحت من الحجبان، دونك ديك لا فورم ديالهم كتبان احسن. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. والا بغينا بيان سور لا فورم ديال الحجبان ما تبدلش دوران لا جورني، كنستعملوا ماسكارا. انا كندير ماسكارا ديال الحجبان من عند اسانس فهاد لا كولور ديالها الغالقه. الوغ باش كنثبتوا لا باز بوبيير كنجي ناخذ ان فار بوبيير اللي يكون فاتح ولا ببخي لا ميم كولور ديال لو تان ديالي، فاتحه عليه شي شويه، و كنثبت به لا باز اللي درت فوق من عينيا طوطالير. باش الميك اب ديالنا يكون ناجح ويكون ليفي ديالو زوين، كنحاولوا ديما نستعملوا دي بانسو استامبور. سو سون دي بانسو فلافي اللي ما غاديش يجيو يديروا لنا خط ديال الفار بوبيير. خديت هنايا ان فار بوبيير شويه غالق ودرتو في لو كرو جوست بور دوني ان بو دو بريسيزيون ولا دو ديفينيسيون لو كرو ديال العينيه. في هاد ليطاب هادي كناخذ ان بانسو بيزوتي كيكون شي شويه عوج وكيكون رقيق. كناخذ ان فار بوبيير قهوي ولا كحل كوم فو فولي، وكندير به ان تري بحال ان تري دايلاينر. كيف ما كتعرفوا لايلاينر الله يسمح ليه دي فوا كيصدق ودي فوا ما كيصدقش، سورتو الا ما كانش عندنا الوقت اون با اسي دو كونسونطراسيون باش نقدروا نديروا هذاك لو تري دو لاينر. دونك كنجي ندير تقريبا نفس لو تري اللي غندير بالايلاينر هو كنديرو بهاد لو فار بوبيير هذا قهوي، وما كنوصلوش حتى لداخل عينيا، كنخليه تقريبا غير في لا مواتي. في ان ميك اب دو جور ضروري ما نحاولوا نضويو عينينا. كناخذوا ان فار بوبيير اللي يكون لومينو ما يكونش بايتي، كيكون غير شي شويه فيه الضوء، وكنديروه في هاد لا بارتي هذه الدخلانيه ديال العين بحال كي ابسوربي بلوس دو لوميير وكتبان عينينا احسن. حاولت ندير ان ميك اب كي تري بازيك، دونك زعما غادي نستعمل فيه لي فوسيل. غادي نجي ناخذ لو ريكور بوسيل ديالي، كاين اللي كيبغي يستعملو كاين اللي ما كيبغيش يستعملو كوم فو فولي. كندير لو ريكور بوسيل وكنجي نستعمل ماسكارا هذه ديال اسانس زوينه، ما تديوش عليها دابا باسكو هذه جديده كتكون باقا خفيفه، خصها كتستعملوها كالكو فوا باش عاد كتبدا تعطيكم بلوس دو فوليوم. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of مالوغوزمون لا بارتي اللي كنت كندير فيها لانتي سيرن ولا بودغ كاع ما صورتها. كندير لانتي سيرن ديال ميكاب ريفولوشن تحت من عينيا ومع هاد لا بودغ هادي ديال دبليو في 7. ما درتش بيكينغ غير فريمون غير تبت لانتي سيرن بهاد لا بودغ. انsuite كنجي نستعمل هاد لا بودغ ماتيفيونت ديال اسانس كنديرها تقريبا فوق من وجهي كامل. elle me réchauffe un peu le teint et en même temps كتعطيني un tout petit peu de couvrance. we'll never be alone. Savannah. هاد ليطاب هادي دو ديفينيسيون تحت من عيني كنلقى براها مهمه. كناخد ان فاغ بوبيير قوي مع ان بانسو بلا وكنديرو تحت من عينيا. ما كنديرش لداخل مي فريمون غير من التحت. ماتنون حسيت بحال داكشي استامبا دونك كنعاود فوق من هذاك لو فاغ بوبيير قوي. Maintenant pour le blush هذا ما عقلتش من اينا مارك مي بون هذه سي باليت كي تري كونو. كنخلط الوانات كاملين وكنديرهم في لي جو ديالي. My name, grasping into life. Life is happy, but it's so insane. هاد لو هايلايت رائع من عند واتن وايلد. انا بصراحه كيجي فيا شويه ديسكري باسكو لي ان بو روزي وانايا سمراء دونك ما كيعطيش واحد ليفي واو. ما كيجيش باين بزاف ما كيجي ديسكري وشي حاجه اللي زوينه بور شاك جور. Savannah, let's all take a ride. Savannah. بالنسبه لي روج على ليفر فريمون كيبقى لكم لو شوا. انا خديت هنايا ان كريون من عند اسانس بصراحه تمحى وما عقلتش على لا ريفيرونس ديالو مي سي ان نيود روزي تقريبا. alors درت لو تري ou bien لو كونتور ديال لي ليفر ديالي بيه وعمرت شي شويه من الداخل اي par la suite خديت ان روج à lèvres حتى هو بصراحه ما عقلتش على لا ريفيرونس ديالو مي سا روج à lèvres كريمو ديال ايف روشي. هذا هو لو لوك فينال. كنتمنى يا ربي يكون عجبكم. سي فريمون ان ميك اب qui est très très simple réalisable en 10 minutes le matin. ça va pas vous prendre beaucoup de temps surtout مع la pratique. donc كنتمنى كيف ما قلت لكم يا ربي يكون عجبكم. si c'est le cas ما تبخلوش عليا بلايك خليو لي ان كومونتير وتابوناو لاشين ديالي. غادي نخلي لكم اوسي لا باج انستغرام ديالي باش تقدروا تتبعوني فيها. كنحط فيها سوفون دي نوفوتي هو هذا. غادي نقول لكم تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. I love you.